دونك هذه هي لا كوريكسيون. ليفالواسيون بالنسبه لي زابور ديال اس ا ها هي لي زوتر اكسيونير اون امبورتي طون لي فري دو كونستيتيسيون 90000. هنا لي زابور ايفالوي بار لونتربريز، يعني ليفالواسيون ديال لي زونتربريز. هنا درنا واحد لا سيغريغاسيون ما بين كليون عفيفي وبنيس وما بين كليون ابرامي واوك، دون لا ميزور او هادو دي كليون دوتو، هادو دي كليون لا بلوتو دي كليون نورمال، هادو دي كليون دوتو. بالنسبه للكالكول ديال لي زابور، عندنا لي زابور ميكس. شنو هما لي زابور ميكس؟ لي زابور ميكس هما لي زيموبيليزاسيون اللي جابهم مسيو مهدي في لا سيتوياسيون اكتيف باسيف ديالو. مثلا فون كوميرسيال، كونستركسيون، ستوك دو مارشانديز، كريونس كليون بنك، كاملين ils sont grovés بواحد لا ديت فورنيسور اللي هو 25000 درهم. يعني هاد لي ديت هادو كاملين فورنيسور لا ديت فورنيسور داخل في هاد لي زيموبيليزاسيون. ولكن كاين واحد الاعتبارات كيقول لك اسيدي مثلا هاد ديت فورنيسور هذا بمدعي على الهامش، هاد ديت فورنيسور هذا راه طونكو الي واحد الكريدي ديال ليكسبلوطاسيون راه امبوتابل او لا كيخص غير لي زيليمون ديال ليكسبلوطاسيون اللي هما ستوك كريونس بلوز او موان بونك نو ستوك كريونس. المهم هادي غير على الهامش بويسكو ما عندناش هنايا واحد لا سبيسيفيكاسيون. ما قالكش هاد الكونت فورنيسور مثلا اللي قلنا كونت فورنيسور راه عنده علاقه غير مع ستوك كريونس بلوتو ستوك دو مارشانديز. شنو غنديرو؟ هاد ستوك دو مارشانديز غادي يكون ابور ميكس والتباقي غادي يكونوا ابور بور اي سامبل. علاش؟ حيت ما فيهمش ديت. دونك ما سبيسيفي ما درناش لا سبيسيفيكاسيون دونك راه جينيرال. دونك لابور ميكس هو التوتال ديال هادشي هذا. ابور تيتر اونيغو هو 25000 درهم. علاش؟ حيت ابور تيتر اونيغو هنايا ما عطاهش المسيو مهدي حق انه ياخذ لي دروا سوسيو، بار كونطرا عطاه حق بلوتو عطاه واحد لا بوسيبيليتي ديال لا سوسيتي دير لا بريزون شارج ديال هاد لا ديت وصافي. وبالنسبه لابور بوري سامبل هو لا ديفيرونس ما بيناتهم. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون، بالنسبه لا كونطابيليزاسيون غناخذوا لا نوسيون ديال لي ريغلومون. بالنسبه لي ريغلومون كليون ها هما. عندنا كليون عفيفي خلص 2800 درهم. بار كونطر لا فالور دابور اللي عند لا سوسيتي هي 5400، ولكن لا فالور نومينال اللي هي لا باز دو كونطابيليزاسيون اللي هي 6000. دونك كاين واحد البيرت ديال لا كريونس اللي هو 200. هاد لا بيرت كنقولوا كريونس دوفونو ايريكوفرابل. علاش؟ حيت مسيو عفيفي الا باسي من واحد لي سيتوياسيون ديال كليون نورمال لكليون ايريكوفرابل نيشان. فاش كتكون عندنا لا سيتوياسيون ولا هاد الكاد فيغور كيكون الكريونس دوفونو ايريكوفرابل. دونك هنا في هاد الحاله ملي يخلص مسيو عفيفي شنو غادي نديرو ليكريتور ديال لانولاسيون ديال لا بروفيزيون. غنانيلو لا بروفيزيون اللي عندنا وبنفس لا لوجيك غادي نشوفوا نفس الكليون بلوتو نشوفوا الكليون بالنيس اللي عنده واحد النومينال ديال 4000 درهم وفي الفيرسمون هو فيرسا 3000 درهم. دونك ليكريتور كونطابل ديالو شنو غادي تكون؟ غادي تكون البنك يعني داكشي اللي خلص كريونس دوفونو ايريكوفرابل حيت هو بحالو بحال مسيو عفيفي ما كانش غو كلاسي، و 4000 درهم ديال الكريونس كليون اللي غادي تانولا. بيان سور اشاك فوا غادي يخلص غادي نانولي لا بروفيزيون اللي دارتها لا سوسيتي، يعني لا بروفيزيون ديال 400 درهم اللي ها هي. بالنسبه للكليون ابرامي نفس الشيء، غير هو ابراهيمي عنده واحد القضيه هو انه كان ديجا غو كلاسي لا في لوبجي ديال لا غو كلاسمون باغ سوسيتي مهدي اللي صيفطت لنا هاد لا كريونس هادي. دونك بونك غادي يخلص 3200 حيت في الفيرسمون ديالو فيرسا 3200 وفي بيرت سور كريونس ايريكوفرابل ماشي كريونس دوفونو ايريكوفرابل. علاش؟ حيت هذا كونت ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني عادي يكون واحد الانسان درنا له واحد الكليون بلوتو درنا له لا غوكلاسمون درنا له لو غوكلاسمون من بعد ولا دوتو كو انه يكون ما عمرو دار لوبجي ديال
le reclassement ou la نيشان douteux ou la irrécouvrable plutôt la نيشان irrécouvrable. دونك هاد لا بروفيزيون ديال هاد لا بيرت هي 200 درهم. بون انا ممكن غلطت في الصفحات، راه كاينه السويت ديال الكوريكسيون ها هي. بالنسبه للكليون اوك كما شفنا 1900 درهم هي اللي خلصها. بيرت هادي ماشي فارت، بيرت سور كريونس irrécouvrable اللي هي 100، و كونت كورون داسوسيي هو 100. علاش كونت كورون داسوسيي هو 100؟ حيت هو خلص 2900. بار كونتر الفالور دابور ديالنا شحال هي؟ هي 3000. يعني حنا قيمنا له لابور ديالو ب 3000 لا سوسيتي، وهو خلص غير 2900 درهم. شكون اللي ريسبونسابل على هذا المونك ديال لو بايمون؟ هو خونا اللي جاب لابور، هو مهدي. دونك مهدي غادي يفيرسي لنا 100000 ريال كوم ايطون ان كومبليمون باش يكمل لنا الفالور ديال لابور اللي عندنا، باش تكمل هاد لا فالور ديال لابور. من بعد غادي نديرو لانولاسيون ديال البروفيزيون بويسكو اوك عنده واحد لا بروفيزيون ها هي اللي هي ديال 100. غادي نانوليوها حيت بقى ولات سون اوبجي، حيت صافي السيد خلص. وهنا بالنسبه لمهدي هذا هو الخلاص ديال لو غوليكا ولا ديال لو مونطون دو. علاش؟ حيت كما كتلاحظوا هنايا لي فيرسمون كانوا 14900 درهم، والفالور دابور اللي على الاساس ديالها عطينا لمسيو مهدي دي بار سوسيال هي 15000 درهم. دونك لو غوليكا غادي سوبورتيه هو مسيو مهدي. دونك هذا هو ليكزيرسيس 3 اللي كان واحد ليكزيرسيس كومبلكس كما قلنا فيه بزاف ديال لي نوسيون. ومن بعد ما شفناه غادي ندوزو دابا لواحد لا نوسيون جديده في لي فيديو الجايين اللي هي الفيرسمون retardataire par anticipation ou les notions اللي معاهم. دونك كما قلت في الفيديو الاول لي زيكزيرسيس والكوريكسيون غادي تلقاوهم في لاباج في الديسكريبسيون.